السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم من ما كنتم بتتابعوني. اليوم إن شاء الله جبت لكم وصفة الخبز بالزيتون لشهر الفضيل، طبعا لشهر رمضان من أروع ما يكون. إلاكم حابين تنجحوا في الوصفة تابعوا معي الفيديو للآخر. وصفة عن جد رائعة. راح نجيب بول الخلاط نحط فيه كوباية حليب وكوباية مية. عندي معلقتين سكر، معلقة ونص خميرة فورية وحبة بيض. بعدها بنحط كل شي مع بعض بالخلاط ونبلش نحط طحين. طبعًا الطحين راح نحط شوي شوي لمّا تتجمّع معي العجينة. أنا الصراحة أخذ معي تقريبًا 900 جرام طحين، يعني كيلو إلا تقريبًا 100 جرام. بعدها بعد ما جمّعت العجينة راح نضيف الملح. الملح دايمًا نخلّوه بالآخر. بعدها راح نطلّع العجينة، شوفوا كيف يكون القوام تاعها تقريبًا متلاصق. راح نحط نُص كوباية زيت، الزيت نحطوه في الآخر، يعني ما نحطوش في الأول عشان هذاك الجلوتين تاع العجين يطلع. بعدها بنضيف الزيت. بعدها أنا عندي معلقة زيتون مقطعة قطع صغيرة، راح كمان نعجنها مليح مليح. بعدها راح نحطها في بول ونخليها تخمر من نص ساعة لساعة، على حسب حرارة المطبخ طبعا. إذا كان المطبخ سخن بتخمر على طول. راح نغطيها طبعا ونخليها تخمر. ما شاء الله من بعد ما خمرت وضاعف الحجم بتاعها راح ننزلها على طاولة العمل ونبلش نشتغل فيها. راح نفردها شوي ونقطعها قطع زي ما انتم شايفين. راح نقطعها من 50 ل60 جرام. طبعا الخبزات هدول تقدروا تعملوهم خبزة كبيرة وكل ما تقدروا تعملوهم صغار، أنا فضلت نعملهم صغار أحسن. شوفوا كيف الحجم بتاعهم. راح نرش شوية طحين، يعني ما نكتروش طحين. وشوفوا القوام بتاعها كيف هذاك الطحين تشرب وصارت الخبزة ما تلصق معنا بالشكل هذا. هذا هو القوام العجينة. زي هيك راح نحط طبعا صينية بورق الزبدة بالشكل هذا. نفردها، يعني ما نحتاج الشوبك، نحتاج غير الإيد، غير نعص عليها شوية هيك من فوق نفردها ونحطها في الصينية طبعا. بعدها أنا راح نجيب طبعا بيضة، راح نحط عليها معلقة كبيرة خل ونخلط هذاك البيض مليح مليح عشان على أساس هذاك زناخة البيض ما تجيناش فوق الخبز. راح نجيب الخبزة نعملها هيك تقريبا يعني مربعات من فوق، يعني غير خفيف، يعني مش نقطعها. بعدها راح ندهنها بالبيض بالشكل هذا. البيض دايما يا تحطوا له خل يا تحطوا له حليب، يعني ما تعملوش بيض لحاله عشان ما يطلع لكمش هذيك الريحة فوق الخبز. في ناس كتير يعني ما تحملش هذيك الريحة. بعدها بنجيب أنا طبعا الزيتون اللي عندي إفيلي، طبعا نكون غسلته مليح مليح من الملح مرتين أو ثلاثة وننشفه. بعدها بنحطه على الخبز. في ناس بتحب الزيتون وفي ناس ما بتحب الزيتون. في اللي ما بيحب الزيتون كتير ما بيحط يعني في العجنة جوا. أنا حطيت في العجنة الصراحة بحب خبز الزيتون. وفي من ولادي ما بيحبوا الزيتون كتير، فما حطيت لهمش يعني الزيتون من فوق. بس الصراحة الخبز هذا عن جد كتير كتير زاكي وخفيف. يعني هذه الوصفة خبوها في عينيكم زي ما بنقول. راح تلاقوها إن شاء الله لشهر رمضان بتكيفوا عليها. عن جد وصفة رائعة وناجحة مليون في المية. شوفوا ما شاء الله بعد ما حطيته بالفرن في الرف اللي في النص حطيته على درجة 200 الحرارة. خليته من 20 ل 25. شوفوا ما شاء الله كيف تحمر من فوق ومن تحت. طلع والله شهي. شوفوا ما شاء الله 900 جرام طحين شو عملت لنا خبز. صينية ما شاء الله مليانة، طلعت عن جد بتجنن. شوفوا ما شاء الله هذيك الخفة تاعت الخبز كيف خمر وأجا هيك أبيض من جوا كأنه سفنج. شوفوا ما شاء الله. الصراحة الوصفة تتكلم عن نفسها بدون ما أنا أحكي عليها كثير. ما شاء الله عليها. شوفوا نتمنى تجربوا هالوصفة وتنجحوا فيها وما ظني غير نقول لكم كل عام وانتم بخير. أسقاس أمقاس ونخليكم بخير ومع السلامة.